عليكم البنات، صحة فطوركم. اليوم حبيت نتقاسم معكم الطبلة ديالنا ديال الفطور. الحمد لله كل نهار كيكونوا برزقوا، يعني ماشي دائما كتلقاو دائما الطبلة كتكون هكا مشارجيه. اليوم عندنا هادو les pizzas، كاينين اللي بالكفيته وكاين اللي بالكروفيت. هنا البسطيله ديال ال fruits de mer، بسطيه بالدجاج، كيش، البريوات، سنيكرز، les tartes citron، tarte معمره واقيلا بالكفته. وهنايا السر ديال طايف الفران، وهنايا la soupe حتى هي ديال الكروفيت، و voilà حليوات، salade والبغيريرات واتاي والعصير. هذه هي الطبيله ديالنا. صحة فطوركم، صحة فطوركم ومرحبا بكم. هذا فطورنا البسيط ديال اليوم، كيتكون من بريوات وهنا كذلك المهم معسلات والشباكيه، حليوه، خضيره مسلوقة، salade، الشوفان. سؤال كنسولني كنسولك شنو فيها؟ واش اللي كنسول؟ ماشي انت حشومه.